تشهد شبه الجزيرة الإيبيرية حالة من الاستعداد لمواجهة عاصفة جوية جديدة من نوع دانا، والتي من المتوقع أن تجتاح مناطق واسعة من إسبانيا خلال اليومين القادمين، محملة بكميات كبيرة من الأمطار وانخفاض حاد في درجات الحرارة. لا تقتصر تأثيرات هذه العاصفة على إسبانيا وحدها، بل من المتوقع أن تمتد لتشمل أجزاء من المغرب، خاصة المناطق الشمالية والشرقية. فوفقا لتوقعات الأرصاد الجوية، من المرجح أن تشهد هذه المناطق تساقطات في بعض المناطق، بالإضافة إلى انخفاض حاد في درجات الحرارة. من المتوقع أن تشهد الأيام القادمة تغيرات مناخية مفاجئة في العديد من المناطق المغربية، حيث قد تنتقل الأجواء من الدافئة إلى الباردة خلال فترة زمنية قصيرة. كما يمكن أن تترافق هذه التغيرات مع رياح قوية. بعد أن تضرب المناطق الشمالية والشرقية لإسبانيا بقوة، من المتوقع أن تتحرك عاصفة دانا تدريجيا نحو الجنوب الغربي، مما قد يؤثر على مناطق مثل الأندلس وإكستريمادورا. وقد تمتد بعض الآثار الثانوية لهذه العاصفة إلى السواحل المغربية المطلة على البحر الأبيض المتوسط.